ترى يقول العراق ما عندهم تلفزيون يبدا القحبه. اسمع وتعلم. تعرف العراقي ابداش العراق. اني كارثة لما انزل اسوي بيكم دمار، من اسلوبي انا اسوي اني بيكم اضطرار. الراب هذا فني واني شعب رشش النار، لا تتحدى كارثة ترى يشحن بيكم الشرار. خلي كل العالم تعرف الصار واللي دار. شعب الكويت على ايدك بشوكليت، انتبه انتبه انا سمك بالتواليت. عير من الكويت يلا يا مستر انت ابتليت، كل سمك مستر ام شلح انت والكويت. ليس رشرش امك بيت رشاش بوقتها كنت اني كلش حشاش، من كثر العيون كلش صار جياش. ونياش اني مو رامي عياش، لكن مو حسد ابي كسمك افتح. مستر ام تقول للعراق بعد التلفزيون، تتخيل بفلوسي عركة حول كرتون، لك الحد على كسمك صار بنايلون. كارثة بالدساق يعني اني كلني فنون، نستسلم هاي القطعة من عمك كارثة. خواتك وياي مشهورات منك والوالدة. تعال يا رشرش وانت الريحة القاذفة، جنسكم هاي العراق كلها لو مستوى. كويتي كويتي عير بيك داخل والله داخل، فاشل فاشل الكويتي والله فاشل. اتصور عنكم شقاقي ايه بحالكم داخل، عير بامك رشرش لين انت وحطك اخواتي القحبة اسمعوا بعد ما بكمل. يا سكر الفب اسيادكم العراق، ولا يروح بالك بعيد يا ابتدي معاك. هذا صقرك يا رش رش العراق، راجع ادوس على راسك واقول لك باق. مستر ابد القحبة اسمع وتعلم، تسب العراق وانت واحد اغم اني كبوك الخرا. ويلا اللي صم يلا احلى تحية لب القحبه. مستر ام اختك تعرضت لاغتصاب، الحق مستر ام كانت سوى بكم بالقلام. ليه معارضك ذا اشارة منقوط الحباب، رش رش العب الخيل اختك وخربها خراب. هو هذا حياتكم راح اظل اهين بكم، اني اصلي عراقي ودوم انيش بخواتكم. هذا الدش فجر الكويت وراح ينهيكم، خواتي القحبه على عيري مقعدكم. يلا رش رش افتح حرب واني مجرم، راح اعلمك اصول الراب وارجعك من الدش. اشك سمك لحي والعراق واخليك تندم، يعني ايش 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 ما اسمع عندكم. ناوي يا مستر ام فجرك بهالدس، عرضك مشهور باختراع اسمه اللحس، يعني بعد هذا الدس ما نسمع لحس ولا فس. يلا يا مستر ام يلا دس الخرا والخرس، لا تفكر تتحداني ولا تحط راسك براسي. وعدك اظل اهي بيكم لاخر انفاسي. هذا اول دس ينزل والله يستر من الثاني، اظل احشي بيكم سافات حيواني. واللي يفكر يتحداني بالنهاية راح يندم. ادوس على راسك انت يا مستر ام، ابدا القعبه هذا الدس بعد لازم تنصم. يلا لهناك وياكم رش رش اشق راسك يا ابن الكلب، انعل مرضعك انعل عشيرتك كلها تعسل حلاي. بس قولي شنو معنات كلمة رشرش يعني؟ يعني رشاش ما مي لو ما حديقة يا حديقة. مستر ام هذيك الامك استحقتك بس تجيب اسم العراق على لسانك يا ابن القحبة. انت وهذا رشاش العار.